اذا دابا حنايا شي عدل البكي نرميوه، شي عدل هذا نرميوه، كاين ولا؟ اذا نسينا شي خلى لك السي هذاك تكملوا عامي. لحسب بداها من الاولي من البكي الحكومة المغربية تعدت عام 1956 نهار 16 مايو، انت عمرك ما تعرفها، انا نقولها لك انا. السيد مبارك البكي هذاك الانسان اللي خلى الكتابة هو اللي مش يخليها حتى يفناها بحال قريطه العيسى، كاين وحده تسقس عليها، وحده تستشر عليها، وحده ما تلقيش يدك فيها. اما اي والله، اما دابا هو ما كيحكم والو، ما عنده والو، وحده مالها يستقس عليها، زيد وحده اللي يستشر عليها، زيد وحده ولا يدو فيها، ولا يستشر مع اللي خلصوا وكان ماشي يخدم بطل. لا انتم الرجال اللي فين كتخلصوا هو اللي كيحكمكم. لا ماشي. اذا دائما ال programme de travail اش غادي ما يقي هو. لا طريقه كنقصني ضروري. ليش ما عمرك ما سمعتوا هذا؟ اول مرة. لا ويودي دابا بصح بن كيران ما يحكم والو. شي يجبر عند هذا قبل منه، وشي يجبر عند هذا من عهد البكي حتى دابا والو. اللي جبر تما ما قالوا لا هذاك على هذيك منين تكون داخل على برا قول لهم نبني ونسقف ونبيض اما ماشي قالوا لك، ومني عاود نخرج قول لهم هذاك دقمك في وجهك وعينك في حناكك. وداك الدستور الجديد اللي قال ومن دخلقنا وحنا نسمعوا الدستور، نسمعوا الكيف ممنوعة وفي الحق، ونسمعوا البينو ممنوع وشربوا، ونسمعوا السرقة ممنوعة والخطفه كاينه، ونسمعوا الرشوة ممنوعة وراها، ونسمعوا السبيطار كاين والدواء ما كاينش، ونسمعوا الادارة كاينه فيها غاره اذا غا فزقه. والله والميم عند هذا والنون عند هذا والحاء عند هذا، وهذا عنده مش يشتري لك عنده استماع، وانت عندك الكاشيو دابا عاد خرج. عاود رجع في الصباح. ودابا بلاتي دابا انتم هنيه في البلاديه وكلشي في راسكم هادشي. انا عمي في طنجه، مربي في طنجه، انا في الخمسينات كنت في طنجه. في الخمسينات كنت في طنجه. بارك الله. 54 خنعود ذلك وزيله وتهدرت وشي. اما في 70 و74 و71 اكادير ازكان ايت ملول سيدي بيل حد بالفعل المنصور سيدي اكلو الساحل مير اللتسي محمد عبد الله سي علي بني 4 المسيك قول ودرا امام خدنا 74 لحد 76 او سقسينا على ورزازات وسقسينا على قلعه البناء والمندوزاديس سكوره. اما من ديك دابا هاد البلايص راه ما كيعرفهمش بن كيران. كنعرفهم بن كيران رئيس الحكومة ما كيعرفهمش. الحكومة واحدة يسقس عليها واحدة يستشر عليها واحدة والله وقعت فيها. ثلاثة عنده، واحدة اللي يسقس عليها، وواحدة اللي يستشر عليها، وواحدة والله قايدوا فيها يجوا اللغة العسكر. أجي إنا هي اللي الله قايدوا فيها إنا هي. الأخرية. شنو فيها هذيك شنو فيها؟ وين اللي خلصك الصنز عليك، ما تدير إلا جمعة قلت من هذا.